السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم ورمضان مبارك سعيد. حلقه اليوم او قصه اليوم تتفكرنا في المذبحه ديال نيوزيلندا اللي ناض داك المجرم ودخل الجامع وبدا تيتيري في الناس وهما تيصليو. ولكن هاد المره كانت دوله كامله عندها اليد في هادشي، ماشي غير مجرم ناض وتيرا، وانما الدوله كلها كانت مشاركه في هادشي. هاد القصه وقعت في رمضان بحال اليوم 15 رمضان، وهي مذبحه الحرم الابراهيمي في مدينه الخليل الفلسطينيه. نبداو. قبل ما نبداو القصه ديالنا بعدا نمشيو نشوفوا شنو هو هذا الحرم الابراهيمي اللي نايض عليه هذه الروينه كامله. هذا المسجد ولا كما تيسميوه الحرم الابراهيمي كاين في مدينه الخليل جنوب الضفه الغربيه بفلسطين، وهو بلاصه مقدسه عند المسلمين واليهود. المسلمين تيقولوا بان هذا الجامع مبني فوق الضريح ولا فوق القبر ديال سيدنا ابراهيم عليه السلام، واليهود تيسميوه مغاره المكفيلا، وتيقولوا حتى هما ان القبر ديال سيدنا ابراهيم والزوجه ديالو ساره كاين في واحد المغاره تحت المسجد الابراهيمي ولا تحت الحرم الابراهيمي. هذه من جهه. اما مدينه الخليل فبداو اليهود تعمروها من 1968 وداروا واحد القالب زوين باش يدخلوا لهذه المدينه. جاو واحد المجموعه ديال اليهود لواحد الفندق وسط المدينه سميتو نهر الخالد باش يدوزوا فيه واحد العيد ديال اليهود سميتو عيد الفصح ولا كما تيسميوه عيد يوم القيامه. وكان وسط هاد اليهود واحد الحاخام سميتو موشيه ليفينغر، وكان هاد السيد عنصري ومتطرف وما تيحملش العرب. المهم منين سال العيد كان خاصهم يخويو لوطيل. منين جا مول لوطيل تيهضر معاهم ما بغاوش يخويو له لوطيل وبغاو ياخذوا ديك البلاصه. اليوم غدا لقاو راسهم حاصلين وسط الشعب الفلسطيني وهما بوحدهم اللي كاينين تما. فجا الجيش ديال اسرائيل وهزهم من تما وحطهم بعيد على المدينه بواحد الشويه، وهنا تحطات اول ياجوره في مستوطنات كريات أربع. وكانت هنا بدايه القصه. عام مور عام بداو تيديو الطرف من مدينه الخليل، شويه بشويه بداو تيدخلوا للمدينه القديمه تيجريو على مواليها. اخوات المدينه القديمه الفلسطينيين وبقى عدد قليل ولاو قراب من جامع الحرم الابراهيمي. ودابا عاد نبداو القصه ديالنا. علاش هضرنا؟ عطيتكم تعريف بشنو هو الحرم الجامعي ومن بعد مدينه الخليل باش منين نهضروا على القصه باش حتى شي واحد فيكم ما يكون عنده علامات استفهام. بدات القصه ديالنا في 24 فبراير 1994 الموافق 14 رمضان في 1414 وسط المسجد الابراهيمي. جاو دوك السكان ولا المستوطنين اليهود اللي ساكنين في الخليل ودخلوا للجامع وبداو تيسبوا في العرب، بداو تيسبوا في الناس اللي تيصليو وبداو تيهددوهم وتيقولوا لهم والله تنقتلوكم. ولكن الناس دخلوا صلاو الصلاه ديالهم وكملوا التراويح وما وقع حتى شي حاجه وكل واحد مشى لدارو. وغير باش نفكركم ان المستوطنين اليهود اللي كاينين في مدينه الخليل هما من اصعب المتطرفين ومن اصعب اليهود اللي كاينين في فلسطين كلها، ناس اللي ما تيحملوش العرب وتيكرهوهم لواحد الدرجه اللي لا تعقل، والصعيب انك تدخل الحومات ديالهم الا كنتي مسلم حيت عامره بالكاميرات والجيش تما ما تيخويش دوك الدروبه، وتا الا تلاقيتي شي يهودي تما يقدر يسبك ولا يعايرك. هذا غير تذكير باش نكملوا القصه ديالنا. المهم كما قلنا الناس كملوا صلاه التراويح ومشى كل واحد بحاله، وهذه بشهاده الشيخ ادريس اللي كان هو اللي تيصلي بالناس في المسجد الابراهيمي. دخل المستوطن وهو ضابط في الجيش الإسرائيلي وكذلك دكتور طبي من هذا الباب، وهذه الساحة أو هذا المصلى يسمى الإسحاقية. مشاو الناس نعسوا والغد ليه فاقوا باش يصليوا الصلاة ديال الفجر. وكان داك النهار هو 15 رمضان بحال اليوم الموافق ل 25 شهر جوج 1994. الناس منين كانوا جايين وداخلين للجامع بان لهم بان العسكر الاسرائيليين اللي كانوا ديما تيوقفوا في واحد البلايص ما كاينينش، وكان غريب شي شويه، ولكن الناس ما داوهاش في داكشي لانهم داخلين يصليو وحتى شي واحد ما وقفوه. وكان تقريبا الجامع فيه واحد 500 واحد داخل يصلي، في وسط منهم كاينين ناس كبار ودراري صغار. ركز مزيان على هذه النقطه هذه. وفي الركعه الاولى شي واحد من المصلين سمع شي واحد تيهضر بالعبريه من مور ظهرو تيقول له اليوم غتكون الاخره ديالو، وهذا السيد هذا اللي شهد بهذه الشهاده مازال اليوم ينادى حي. وفي الركعه الثانيه دخل واحد اليهودي متطرف باروخ جولدشتاين وفي يدو ام6 وبدا تيطلق القرطاس عشوائيا. طلق 188 قرطاس، قتلات 29 واحد و150 واحد كلهم مجروحين. تيعاودوا الناس اللي كانوا تما انكم كانوا المصلين واقفين كما تكثر من هكا، دار لهم ربي الخير منين كانوا ساجدين. المصيبه ان هذا السيد اللي كان تيقتل في الناس كانوا ناس معاه اخرين متطرفين حتى هما. منين سالوا القرطاس بغاو يهربوه في باب من البيبان ديال الجامع. ساعه ناضوا شي فلسطينيين وهما يصفيوها معاه. انطلق خارجا الى تلك الناحيه الغربيه امام اليوسفيه، تقال على اليوسفيه، واخذ يطلق الرصاص على المصلين واستشهد 29 شهيدا في هذه المنطقه في الصفوف الثمانيه. هنا غيبان لكم ان اسرائيل كان عندها اليد في هذا لافير. منين قتلوا داك السيد وناضوا الناس الجامع هازين الناس المضروبين باش يخرجوهم برا يمشيو للطبيب، فهنا بان الجيش الاسرائيلي وسد البيبان ديال الجامع كامل وما خلاهمش يخرجوا. ومنين وصلت الاخبار وسط المدينه هجم الشعب الفلسطيني كله على الجامع باش ينقذ دوك الناس،
وتا هنا لقى الجيش الاسرائيلي تيتسناهم بالكلاشنيكوف. المهم من التروينه باش عاد خلاو ان الناس يخرجوا دوك الناس المضروبين. جنود الاحتلال الرصاص على المشيعين فقتلوا عددا منهم، ما رفع عدد الشهداء إلى 50 شهيدا و150. من بعد ما سالات لافير لقاو بان اغلب الناس اللي ماتوا كانوا واقفين للوسط، اما الناس اللي واقفين على اليسار واليمين اغلبيه فيهم ما تقاسوش. داز ساعتين ولا 3 سوايع فناضوا الناس د مدينه الخليل باش يمشيو يديروا تشييع الجنازه ديال كاع دوك الناس اللي ماتوا، ويوقف لهم العسكر ديال اسرائيل وبدا تيتيري فيهم باش ما يكملوش ديك الجنازه حيت غتنوض روينه. وزاد الجيش الاسرائيلي قتل 21 واحد، زيد على الاخرين فوصلنا ل 50 واحد مات. وفي نفس النهار شبكات في كاع المدن الفلسطينيه وكاع المدن ناضوا تيتقاتلوا مع الجيش الاسرائيلي وزادوا قتلوا 10 اخرين، وهنا وصلنا ل 60 واحد مات، ما كاملاش حتى نهار. وفور انتهاء المذبحة أغلق جنود الاحتلال المتواجدون في الحرم أبواب المسجد لمنع المصلين من الخروج، كما منعوا القادمين من خارج الحرم من الوصول إلى ساحته لإنقاذ الجرحى. في 18 مارس 1994 مجلس الامن الدولي وافق بانهم خاصهم يحميوا الفلسطينيين ويحيدوا السلاح للناس العاديين الاسرائيليين، حيت دابا الاسرائيليين ساكنين في فلسطين كلهم عندهم السلاح. فجا مجلس الامن الدولي وقال لهم خاص ان الناس المدنيين يتحيد لهم السلاح، يبقى غير عند الجيش. وباش ينتقموا من هذه المجزره نضت حركه حماس ودارت بزاف د العمليات ما بين ابريل وديسمبر ديال 1994 اللي قتلات فيهم 36 اسرائيلي و100 مجروح. منين الموضوع كبر والدنيا كلها عرفت شنو وقع، واللي اكثر من هذا الشيء هو ان اسرائيل وفلسطين كانوا عاد سيناو على اتفاق اوسلو للسلام في 1993، ما كملش عام ونط هذه الروينه هذه. فاول حاجه دارت اسرائيل هي مشات وسدات الجمع على كل شيء 6 شهور، وسدات المدينه القديمه حتى هي زعما راه حنا تنديروا التحقيقات، وخرجت واحد اللجنه اللي سماتها لجنه شمخار اللي عطاتها الامر انها تنوض ودير تحقيقات في هذا الشيء. هذه اللي تيقول لك قتلوا مشى في كناز ينسى التحقيق وشوفوا هاد الناس شنو غيديروا. بلاص ما يقولوا بان السيد كان متطرف وقتلوا هذا والمسامحه ويعتذروا من الشعب الفلسطيني وهذا، لا شوفوا شنو داروا مزيان. قال لك غيحلوا المسجد الابراهيمي 10 ايام في العام كامل للمسلمين و10 ايام في العام كامل لليهود، ودارت العسكر في المدينه القديمه الداخل والخارج بالتقلاب وحتى شي واحد ما يدخل تيتقلب، وداروا كاميرات وبوابات الكترونيه باش كل شيء يكون محظي. ولكن المشكل هو انهم عطاو 60% من المساحه ديال المسجد الابراهيمي لليهود وسدوا السواق وخلاو للمسلمين باب واحد اللي يدوزوا منه. اليهود يدوزوا منين ما بغاو، ولكن المسلمين يدوزوا من باب واحد باش يزمتوهم زعما. وهنا وصلت اسرائيل داكشي اللي بغات، الحرم رجع ديالها وتا المدينه رجعت ديالها. فبسبب هاد الاجراءات 1800 محل تجاري تسد، الناس ما بقاو تيبيعوا لا تيشريو، وتمنع الاذان اكثر من 10 المرات في الشهر، يعني الاذان ما يتفوتش 10 المرات في الشهر. كل نهار دير اذان واحد، وتا الا درنا كل نهار ما غيقدرش، يعني مره تاذن مره لا، مره اذن مره لا. ولاو الناس يخيو المدينه واحد مورا واحد. تنهضر على الفلسطينيين حيت ولات المعيشه مستحيله تما. المصيبه انهم بعد 27 عام على هذه المجزره بداو تينقصوا المسلمين الايام ديال الصلاه ديالهم شويه بشويه، اما اليهود تيدخلوا كيبغاو. وزادت المصايب منين جات كورونا فسدوا الجامع في خطره على المسلمين، اما اليهود فتيلعبوا التنس وسط الجامع. وشوفوا الصوره باش تعرفوا شنو تنقول. ودابا غنرجعوا لذاك السيد اللي قتل الفلسطينيين. شكون هو هاد خونا؟ طبيب من المتعصبين اليهود، ودربوه ارهابيين كبار صهاينه في حركات كاخ الارهابيه معروفه انها تتكره المسلمين وتتسنى فوقاش تسالي معاهم. وتا هاد خونا كان معروف عند الفلسطينيين، كان فين ما تيجيو للجامع باش يصلي وتيبدا يدوز من حداهم ويسبهم ويبدا يستهزئ بهم ويبدا طانز عليهم. المهم كانوا عارفين بان ما تيحملهمش، ولكن حتى شي واحد ما ظن انه يدير هاد العمليه. هزوه اليهود ومشاو دفنوه في هاد المستوطنه اللي قلنا داروها في الاول اللي هي كريات 4، ورجع القبر ديالو منطقه مقدسه، واليومنا هذا كاع اليهود تيذكروه بالخير وتيقولوا كان بطل. الاحتلال يمارس التهويد والتقسيم هنا في الخليل ليطبق في القدس. يسمح ل400 مستوطن بالتجول بحرية، بينما يحرم أكثر من 600 ألف فلسطيني من التنقل والوصول إلى ما يعرف بالمنطقة H2. فالله يرحم الشهداء الفلسطينيين اللي ماتوا ما بين يدين الله في الصلاة ديال الفجر. كانت هذه قصة اليوم من حكايات رمضانية، حكاية اللي وقعت في نفس النهار من رمضان. رمضان مبارك وصيام مقبول.